هنتكلم النهارده عن القديسة هيلانا. اتولدت في مدينة الرها سنة 247. اتربت من صغرها على الإيمان والمحبة والخوف من ربنا. في يوم سمع بيها الملك قسطنس واتجوزها وخلفت منه قسطنطين. ربته بنفسها على الحكمة والإخلاق. وبعد سنين طويلة اضطر قسطنس يبعد عن الملكة هيلانا لأسباب سياسية ويتجوز واحدة تانية، بس فضلت ثابتة ومتمسكة بربنا وكانت قريبة لابنها دايما. ولما ابنها قسطنطين الكبير بقى امبراطور رجعت مكانة هيلانا من تاني، وابنها آمن بالمسيح لما شاف علامها في السماء مكتوب بهذا تغلب. انتصر فعلا وآمن بالسيد المسيح، بقى أول امبراطور روماني مسيحي. لكن أشهر حاجة عملتها القديسة هيلانا كانت لما راحت أورشليم. شافت رؤية حد بيقول لها تروح تدور على الصليب اللي اتصلب فيه المسيح. سافرت وفضلت تدور لحد ما لقوا 3 صلبان، صليب للمسيح وصليبين للصين. كان لازم يعرفوا اي واحد فيهم. الحكايه ايه بقى؟ جابوا ميت وحطوه عليه الصليب، ولما لبس الصليب الحقيقي قام الميت في الحال بمعجزه.